كشف نادر السيد حارس الأهلى والزمالك الأسبق عن حقيقة إصابة نجله أحمد حارس الأبيض بفيروس كورونا. وقال نادر السيد خلال تصريحات خاصة للوطن سبورت: بالفعل المسحة أجراها نجل أحمد حارس الفريق الذي تم تصعيده مؤخرا بالفيروس اللعيني. وتابع: الحالة مستقرة والصداع خفيف، وطبيب الفريق محمد أسامة أكد على أنه لا توجد خطورة، وخلال 5 أيام سيجرى مسحة جديدة للتأكد من إصابته. وكان الجهاز الفني للفريق واللاعبين قد خضعوا للمسحة أمس داخل النادي، والتي تأكد من خلالها إصابة مدحت عبد الهادي بفيروس كورونا على أن يخضع لعزل صحة ومسحة ثانية خلال الفترة الجارية، وذلك حتى إشراف محمد أسامة طبيب الفريق. كما أثبتت التحاليل التي خضع لها حازم إمام ظهير أيمن الفريق الأول لكرة القدم بنادي الزمالك سلبية مسحته التي أجراها أمس بعد اشتباه إصابته بفيروس كورونا المستجد، على أن يجري تحاليل طبية غدا، والمنتظر تواجده في التدريبات خلال 48 ساعة. كشف نادر السيد حارس الأهلى والزمالك الأسبق عن حقيقة إصابة نجله أحمد حارس الأبيض بفيروس كورونا. وقال نادر السيد خلال تصريحات خاصة للوطن سبورت: بالفعل المسحة أجراها نجل أحمد حارس الفريق الذي تم تصعيده مؤخرا بالفيروس اللعيني. وتابع: الحالة مستقرة والصداع خفيف، وطبيب الفريق محمد أسامة أكد على أنه لا توجد خطورة، وخلال 5 أيام سيجرى مسحة جديدة للتأكد من إصابته. وكان الجهاز الفني للفريق واللاعبين قد خضعوا للمسحة أمس داخل النادي، والتي تأكد من خلالها إصابة مدحت عبد الهادي بفيروس كورونا على أن يخضع لعزل صحة ومسحة ثانية خلال الفترة الجارية، وذلك حتى إشراف محمد أسامة طبيب الفريق. كما أثبتت التحاليل التي خضع لها حازم إمام ظهير أيمن الفريق الأول لكرة القدم بنادي الزمالك سلبية مسحته التي أجراها أمس بعد اشتباه إصابته بفيروس كورونا المستجد، على أن يجري تحاليل طبية غدا، والمنتظر تواجده في التدريبات خلال 48 ساعة. كشف نادر السيد حارس الأهلى والزمالك الأسبق عن حقيقة إصابة نجله أحمد حارس الأبيض بفيروس كورونا. وقال نادر السيد خلال تصريحات خاصة للوطن سبورت: بالفعل المسحة أجراها نجل أحمد حارس الفريق الذي تم تصعيده مؤخرا بالفيروس اللعيني. وتابع: الحالة مستقرة والصداع خفيف، وطبيب الفريق محمد أسامة أكد على أنه لا توجد خطورة، وخلال 5 أيام سيجرى مسحة جديدة للتأكد من إصابته. وكان الجهاز الفني للفريق واللاعبين قد خضعوا للمسحة أمس داخل النادي، والتي تأكد من خلالها إصابة مدحت عبد الهادي بفيروس كورونا على أن يخضع لعزل صحة ومسحة ثانية خلال الفترة الجارية، وذلك حتى إشراف محمد أسامة طبيب الفريق. كما أثبتت التحاليل التي خضع لها حازم إمام ظهير أيمن الفريق الأول لكرة القدم بنادي الزمالك سلبية مسحته التي أجراها أمس بعد اشتباه إصابته بفيروس كورونا المستجد، على أن يجري تحاليل طبية غدا، والمنتظر تواجده في التدريبات خلال 48 ساعة. كشف نادر السيد حارس الأهلى والزمالك الأسبق عن حقيقة إصابة نجله أحمد حارس الأبيض بفيروس